السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا بكم في قناة غذاؤك علاجك. ولقد رغب الرسول صلى الله عليه وسلم في عدم الإكثار من الطعام في أحاديث كثيرة، وقال صلى الله عليه وسلم: المؤمن يأكل في وعاء واحد والكافر يأكل في 7 أمعاء. والمقصود من هذا الحديث أن المؤمن يسمي الله تعالى على طعامه فلا يشاركه الشيطان فيه، والكافر لا يسمي فيشاركه الشيطان فيه. يجب أن يكون الإنسان مدبراً في طعامه وشرابه، وبالذات خلال شهر رمضان المبارك، فإنه شهر صيام وعبادة وليس شهر طعام. فعلى المؤمن التقليل من الأكل لكي يستطيع أن ينشغل في العبادة، وأن الأكل هو ليسد الجوع ويعين على العبادة، وأن شهوة البطن من أعظم المهلكات وسبب كثير من الأمراض. ولقد قالت العرب قديما: المعدة بيت الداء والحمية رأس الدواء. وإليك سلطة الحمص والمانجو المغذية والخفيفة. المكونات: كوبان من الحمص المطبوخ أو علبة حمص مغسول، حبة فلفل حلو حمراء مفرومة، حبة مانجو مفرومة، كوب من أوراق الكزبرة مفرومة، ملعقة كبيرة زيت زيتون، ربع ملعقة صغيرة ملح أو حسب الذوق، ربع ملعقة صغيرة فلفل أسود، ملعقة صغيرة كمون، عصير نصف ليمونة أو أكثر حسب الذوق. طريقة التحضير: اخلطي جميع المكونات ثم ضعيها في الثلاجة لمدة ساعة على الأقل قبل التقديم. استمتعي أنت وأسرتك بهذه السلطة الخفيفة والمغذية. شكرا لمتابعتكم، من فضلكم اشتركوا في قناتي وتابعوني غدا بفيديو جديد. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وصلاتنا ودعائنا وسائر أعمالنا.